سلام سلام حبيبات قلبي، مرحبا بكم عندي ومرحبا بيا عندكم. طولت الغيبة شوية عليكم، اعذروني كانت عندي شوية ظروف. ان شاء الله تكونوا كاع بخير. وحبيت نقول لي جابوا ال BEM الف الف مبروك عليهم. ان شاء الله هكذا للباك ان شاء الله، même sixième الف مبروك عليهم. هذه هي. جيت اليوم ندير معكم وصفه هي سهلة شوية. وشنو فيها؟ شوية مقادير، يعني ماشي مقادير بزاف بزاف، بصح متوفرة في كل بيت جزائري. ندير هي كي غراتان، بصح مانيش رايحة نديرها انا في ال four، رايحة نخدمها في مقلة تكون كبيرة. انا كنت وجدت كلش. كنت قليت حبيبات باذنجان هكذا، درت لهم غير شوية ملح وقليتهم. قليت ثاني حبيبات بطاطا، وعندي هنايا la sauce انا كنت وجدته من قبل عادي. la sauce تاعكم، درت زوج حبات طماطم سكرفجتهم يكونوا طايبين حاجة باينة، درت ثلاث حبات سنينات كيف كيف سكرفجتهم معاها، درت لهم وريقه تاع زعتره، الزيت، الملح، وراس الحانوت. هذه هي la sauce تاعنا عادي. وقبل ما ننسى درت لهم ثاني مغرفه صغيرة تاع طماطم العلب صغيرة البنات، مغرفه صغيرة باش ما تجيناش la sauce حامضه. درتو يطيب، قليتو مليح، من بعد مرقتو بكاس تاع الماء. كي مرقتو بدا يغلي، درت les boules تاعي تاع ال poulet haché. ال poulet haché نكهته يعني كما تعرفوا، حبه بصله، سنينه ثوم، زعتره، حبه بيض، راس الحانوت والملح و la chapelure. لميتو كورتو هكذا. كي بدات تغلي la sauce تاعي رجعت لي كريات اللحم تاعي داخل. كي طابو نحيتهم وحدهم. هذه هي. دوكا نبداو نجيو نديرو شغل كيما قلت لكم البنات، هي كي الكراطان بصح ماشي حتدخل لل four، اي حطيب على الفورنو يعني عادي. نبداو على بركة الله. نبداو البنات كيما راهي la sauce. شوفي خليت شوية la sauce. واش نديرو؟ نديرو les frites تاعنا، يعني الكمية شوفوا نتوما على حسب العائلة تاعكم، كل واحد يدير على حسب العائلة تاعو. هكذا صدقوني هذه الوصفة بزاف هايلة البنات. كي تملحوا الباذنجان والبطاطا كي تقليوها حاجة باينة، ديروا الميزان تاعكم يعني في الملح، عينكم ميزانكم، يعني راكم رايحين ديروا الملح في la sauce وتزيدوا في les frites وتزيدوا في les boules تاعنا تاع ال poulet haché، وراكم رايحين ديروا في الباذنجان، يعني نتوما عندكم ميزانكم في الملح، ما تكثروش الملح باش ما تجيكمش مالحة. هكذا نحط كلش هكذا. من بعد كيف كيف les boules تاعي نديرهم كاع هكذا صاير داير، يعني les boules كيف كيف نتوما على حسب افراد العائلة تاعكم ولا على حسب الكمية اللي عندكم، يعني حاجة باينة كي تزيدوا لها la chapelure راح تكثر عندكم. ها البنات راهي واجدة الاخر تاعنا. من بعد كي توجدوا هكذا كاع تحطوا المكونات تاعكم، واش ديروا؟ ترجعوها فوق الفرن، حاجة باينة تخليوها تسخن شوية. من بعد انا عندي البيض هكذا، البيض نتوما واش حبيتوا، انا ما نحبش نكثر لها البيض بزاف باش ما تجينيش فيها ريحه البيض بزاف. البيض انا حندير 3. بعد ما تبدا يعني نحس السخانه راهي في المقله تاعي مليح، نكسر حبيبات بيض، ما نخلطهمش، كسروهم خليوهم حبات وغلقوا عليهم بالغطاء، وخلي نقصوا حاجة بين الفرن وخليها طيب. انا ندير نكمل الاخر تاعي، من بعد نعاود نرجعكم وتشوفوها في الاخير كيفاش خرجت. وحاجه واحدة اخرى البنات قبل ما ننسى، تقدروا ديروا fromage râpé، يعني لكم الاختيار. انا من ذاك ندير ومن ذاك ما نديرش. تحبوا ديروا ال fromage râpé من بعد تكسروا عليهم البيض. بقاو معايا البنات. انا رجعت لكم بعد ما كما قلت لكم البيض تاعي كيفاش نديروا لها، نكسروها يعني هكذا داخل، نخليوها حبات. هذه هي واحد الريحة ما نحكي لكمش. نزيدوا لها رشه تاع المعدنوس، كما تعرفوا المعدنوس بزاف يتماشى مع الباذنجان يعني كيما هكذا الاخر. الوصفات. دوك نقسم معكم باش تشوفوا القوام تاعها كيفاش جا. واحد الريحة ما نحكيلكمش بزاف هايلة. هي كي الكغاطان، بصح انا درتها في هكذا كيما طيبت la sauce درتها في خطره، قلت علاش نضل نرجع في ال plat بعد نشعل له الكوشة. هكذا البنات وليداتكم رايحين يحبوها. انا ولادي شوية في الماكلة يخيروا، بصح هاد الوصفة تاع الباذنجان وكاع كي البطاطا كي تكون مع الباذنجان وكاع شغل ما يفيقولهاش وتجي لهم ثاني بنينه ياكلوها. حاجة باينة الكبير اللي يحب الحرة رافقوها بالحره هكذا. شوفوا ان شاء الله تكون نالت اعجابكم الوصفة تاع نهار اليوم. قلت لكم البنات ان شاء الله تكون الوصفة نالت اعجابكم. هذه هي البنات، وخفيفة الوصفة في زمان الصيف même في زمان الشتاء، يعني واكيد رايحين يحبوها وليداتكم بالبزاف. جربوها وردوا لي الخبر. هذه هي، نقول لكم شهيتكم في الجنة، صحة فطوركم، تهلاو في روحتكم وتهلاو في الناس اللي تحبوهم وتهلاو في والديكم. سلام.